لو كنت تعاني من السعال، البلغم أو ضيق التنفس، جرب هذه الوصفة الطبيعية. ضع في إناء كوبين ماء مع 1. عود قرفة. 2. ورقتين أو 3 من ورق الغار. 3. ملعقة صغيرة ينسون. اتركهم يغلوا لمدة 5 دقائق، ثم صف المشروب وحله بالعسل. اشرب كوبا صباحا وآخر مساء، وستشعر براحة في صدرك وتنفسك. يفضل استشارة الطبيب لمرضى الضغط الدم والحوامل. جمالك وصحتك دائما تبدأ من الطبيعة. جربوا هذه الوصفة السحرية في البيت وشاركونا رأيكم في التعليقات، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ومتابعتنا لمزيد من وصفات الطبيعية.